بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم في فيديو جديد. في الفيديو ده هنقدم تغطية مختصرة لختام بطولة مينتون الدولية لجمال الخيل العربي الأصيل، وهنتكلم فيه عن عرض البطولة والميداليات الذهبية والفضية والبرونزية في كل فئة من الفئات الستة في البطولة. وقبل ما نبدأ ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصلكوا كل فيديوهاتنا، ولايك للفيديو علشان نستمر بنشر المزيد إن شاء الله. أولا فئة المهرات عمر سنة. الجائزة الذهبية حصلت عليها المهرة الرائعة عايشة الشيخ من الأب الفحل الرائع جيار ميالوا، والأم بطلة العالم الفرس الرائعة الجمرة، وهي إنتاج وملك مربط الشيخ في فلسطين، وبيعرضها العارض الدولي رافائيل كورتي. الجائزة الفضية حصلت عليها المهرة الرائعة دي نجلة من الأب البطل دي سراج، والأم الفرس الرائعة إلي فلامينكا، وهي إنتاج وملك مربط دبي في الإمارات، وبيعرضها العارض الدولي باولو كاباتشي. الجائزة البرونزية حصلت عليها المهرة الجميلة بنت رشيدية الخشاب من الأب الفحل EKS فرس، والأم الفرس البطلة رشيدية الخشاب، وهي إنتاج وملك مربط الخشاب في الكويت، وبيعرضها العارض الدولي جيوسيبي فيترو. ثانيا فئة المهرات الجونيور عمر 2 ل3 سنوات. الجائزة الذهبية حصلت عليها المهرة البطلة دي بيسان من الأب البطل دي سراج، والأم الفرس RH روزاليا، وهي إنتاج مربط دبي في الإمارات وملك مربط الشقب في قطر، وبيعرضها العارض الدولي باولو كاباتشي. الجائزة الفضية حصلت عليها المهرة الرائعة بريان الفابيا من الأب الأسطورة EKS أليهاندرو، والأم الفرس بالبينا الفابيا، وهي إنتاج مربط الفابيا في إيطاليا وملك مربط الجاسمية في قطر، وبيعرضها العارض الدولي جياكومو كاباتشي. الجائزة البرونزية حصلت عليها المهرة الجميلة AJ كايا من الأب البطل AJ كافو، والأم الفرس AGA كابرس، وهي إنتاج وملك مربط عجمان في الإمارات، وبيعرضها العارض الدولي فرانك سبونيل. ثالثا فئة الأفراس سينيور مير. الجائزة الذهبية حصلت عليها الفرس البطلة صفية الشقب من الأب الأسطورة كحيل الشقب، والأم الفرس شاليمار برستيج، وهي إنتاج وملك مربط الشقب في قطر، وبيعرضها العارض الدولي رافائيل كورتي. الجائزة الفضية حصلت عليها الفرس البطلة بشاير الناصر من الأب الأسطورة WH جاستس، والأم الفرس رحاب الناصر، وهي إنتاج وملك مربط الناصر في قطر، وبيعرضها العارض الدولي جلين شوكنز. الجائزة البرونزية حصلت عليها الفرس البطلة رشيدية الخشاب من الأب الأسطورة EKS أليهاندرو، والأم الفرس سيمفوني أوف لاف، وهي إنتاج مربط سينرجي في الولايات المتحدة وملك مربط الخشاب في الكويت، وبيعرضها العارض الدولي جيوسيبي فيترو. رابعا فئة الأمهار عمر سنة. الجائزة الذهبية حصل عليها المهر البطل بازل جسمية من الأب البطل إكزالت، والأم الفرس MD ميركا، وهو إنتاج مربط الجاسمية في قطر وملك مربط أكمل في السعودية، وبيعرضوا العارض الدولي جلين شوكنز. الجائزة الفضية حصل عليها المهر الرائع إمبرادور AT من الأب البطل HL الغندور، والأم الفرس إمارة AT، وهو إنتاج وملك مربط السمامة في قطر، وبيعرضوا العارض الدولي توم أوبن. الجائزة البرونزية حصل عليها المهر الرائع بلادن AA من الأب الأسطورة الأيال AA، والأم الفرس بروميتيدا، وهو إنتاج مربط جناو بودلاسكي في بولندا وملك مربط أرييلا في فلسطين، وبيعرضوا العرض الدولي رافائيل كورتي.
وخامسا فئة الأمهار الجونيور عمر 2 ل3 سنوات. الجائزة الذهبية حصل عليها المهر البطل دي شرار من الأب البطل دي سراج والأم الفرس FT شايلة، وهو إنتاج وملك مربط دبي في الإمارات، وبيعرضوا العرض الدولي باولو كاباتشي. الجائزة الفضية حصل عليها المهر البطل LR سولوميو من الأب البطل AJ رادمان والأم الفرس LR بوينا 100، وهو إنتاج مربط لاس روزس في أوروغواي وملك مربط الشحانية في قطر، وبيعرضوا العرض الدولي توم أوبن. الجائزة البرونزية حصل عليها المهر الرائع حاضر الشقب من الأب البطل إنوتري EEA والأم الفرس هيام الشقب، وهو إنتاج وملك مربط الشقب في قطر، وبيعرضوا العرض الدولي رافائيل كورتي. سادسا فئة الفحول سينيور ستاليان. الجائزة الذهبية حصل عليها الفحل الأسطورة ألكسندر من الأب الأسطورة إكسكاليبر EA والأم الفرس الجميلة AR موست إريزيستابل، وهو إنتاج فرانسيس بوتلر وبراندي كارسون في الولايات المتحدة وملك مربط السيد في السعودية، وبيعرضوا العرض الدولي باولو كاباتشي. الجائزة الفضية حصل عليها الفحل البطل HL الغندور من الأب الفحل HB شاكر تي والأم الفرس لونكو بيبي ماريا، وهو إنتاج مربط داتش ماثي في تشيلي وملك مربط هنايا في سويسرا، وبيعرضوا العرض الدولي فرانك سبونيل. الجائزة البرونزية حصل عليها الفحل البطل حربي العدوان من الأب البطل عصفور الوعب والأم الفرس واضحة العدوان، وهو إنتاج وملك مربط العدواني في الكويت، وبيعرضوا العرض الدولي توم أوبن. أما الجوائز الخاصة هنقول أبرزهم على السريع. أفضل حصان أوروبي في البطولة هو الفحل HL الغندور. أفضل حصان مصري في البطولة هي الفرس وداد زماني. أفضل حركة في البطولة الفحل HL الغندور. أفضل مربي في البطولة مربط دبي في الإمارات. أفضل مربي ومالك في البطولة مربط دبي في الإمارات. أعلى سكور أو تقييم في البطولة الفحل HL الغندور بتقييم 94.50%. أفضل فحل منتج في البطولة هو الفحل دي سراج. وده كان ختام بطولة منتون الدولية لجمال الخيول العربية الأصيلة لعام 2022، واللي شهدت مشاركة مجموعة من الخيول الرائعة، وحققت رقم أعتقد أنه ما حصلش قبل كده في أي بطولة، أن 20 حصان يحصلوا على تقييم أعلى من 93 درجة. ده معناه أن جودة الخيول المشاركة في البطولة سوبر كواليتي. وفي النهاية أتمنى التغطية اللي عملناها للبطولة بالشكل البسيط ده على مدار 3 أجزاء تنال إعجاب حضراتكم. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. استنونا في فيديو جديد مع سلسلة فيديوهات الخيول العربية. نتمنى الفيديو يكون عجبكم، يا ريت ما تنسوش تشتركوا في القناة ولايك للفيديو، وشكرا للمتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.